لا يتلخص اهتمام السواح الأجانب في زيارتهم للمغرب بالسفر إلى المدن المغربية العريقة بتاريخها الحضاري، أو بارتياد الشواطئ البديعة، أو الاستمتاع بتناول وجبات من المطبخ المغربي. فهناك المناطق الطبيعية الخلابة والتضاريس الجغرافية المميزة التي توفر وجهات سياحية متنوعة، ومنها منطقة أمليل في سلسلة جبال الأطلس الكبير، حيث يكتشف السواح طبيعة بديعة ويتعرفون إلى عادات وتقاليد قرى تلتصق بين السفوح والقمم. إضافة إلى ذلك الاستمتاع بتفاصيل الطبيعة عبر الخدمات التي يقدمها لهم مرشدون محليون عارفون بخبايا المرتفعات. وتقع أمليل على بعد نحو 60 كيلومترا جنوبي مدينة مراكش، وتضم قمة جبل توبقال وهو الأعلى في شمال أفريقيا والعالم العربي، ويشكل وجهة أساسية لهواة التسلق من داخل المغرب وخارجه. نتابع مع الزميلة خديجة بوعشرين. الاسم ديالك شنو هو؟ محمد عادل. شنو خدمتك؟ خدمتي كنت شحال من عام وانت كديرها؟ 5 سنين ونص. انت ولد المنطقة ولا ماشي منطقة؟ ولد إمليل. وكيفاش تعلمتي هاد؟ واش عندك رخصه ديال السياحة ولا كديرها هكا؟ لا، عندي fédération، عندي la carte fédération accompagnateur fédéral. وشحال يوميا؟ واش يوميا كطلع ولا على حسب؟ بحال دابا في الشتوى كنخدمو بحال سيمانه هكاك، جوج سيمانات في الشهر، ما كاينش بزاف clients، ماشي بحال دابا. دابا في الصيف تيكونوا بزاف. شحال كتطلع؟ واش كتاخذ الواحد ولا كتاخذ ال groupe؟ لا، على حسب شحال ديال ال clients كيريزيرفيو هما في agence، كتشوف على حسب ال client، يا جوج يا واحد، 4 5 6. وانت خدام مع l'agence؟ مع l'agence. يعني l'agence هي اللي كتخلصك؟ l'agence هي. شنو هما المخاطر اللي كتعرضوا لها في الطريق؟ هنا بحال دابا في الشتوا تيكونوا les accidents في توبقال، بحال هادوك اللي كيجيو ما كيعرفوش الطريق، مع تيكون la glace ثلج وداكشي. واصلا بعدا في الشتوا خصك ال crampons، خصك les piolets، la corde وكلشي، ياك كون مثلا bien équipé. كاينين المشاكل بحال هاد العام راه كانوا جوج نصارى اللي ماتوا في توبقال، واحد الصبليوني ما دارش crampons في رجليه هو يتسلق من الجبل. Le dernier trois quarts d'heure vers le Toubkal il a tombé. Oui. وبالنسبة للمغاربة كيطلعوا؟ المغاربة كيطلعوا ولكن في الصيف ماشي في الشتوى، حيت هما صعيب عليهم شوية في الشتوى تيكون البرد حيت الثلج اصلا بعدا في الشتوى تيكون الثلج من إمليل وكتبدا la marche في الثلج حتى لل sommet، تيكون شوية صعيب. وانت يا عمرك ما تعرضتي لشي موقف في شي؟ حنا راه مولفين هادشي، لا ما عندنا مشكل. وشنو l'assurance ديالك نتايا وانت عندك كاين الخطر في الطريق؟ لا ما كاينش. ما كاينش l'assurance؟ l'agence؟ لا كاينه l'agence كتخلص كلشي، تيكون شي مشكل كتجي الكوبتير كتدي ال client. كاينه هليكوبتر؟ كاينه كتجي مراكش، ولكن l'agence اللي كتخلصها على حسب ال client. الا خلص في l'agence كتخلص لهم الكوبتير، الا جاو غير هكاك individuel كيخلصوا راسهم.